أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في كلامه الكريم: ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. أيها المستمعون الكرام، السنة مصدر من مصادر التشريع، ولا يمكن لدين الله أن يكتمل ولا لشريعته أن تتم إلا بأخذ السنة مع كتاب الله سبحانه وتعالى، وأنها مبينة للقرآن وموضحة له، كما قال تعالى: وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: ألا إني أوتيت القرآن ومثله معه، ألا يوشك رجل شبعان على أريكته فيقول: عليكم بهذا القرآن، فما وجدتم فيه من حلال فأحلوه وما وجدتم فيه من حرام فحرموه. ألا وإنما حرم رسول الله صلى الله عليه وسلم كما حرم الله. وأن السنة فلا يمكن أن يستغنى عنها بالقرآن وحده بحال من الأحوال، بل الكتاب أحوج إلى السنة من السنة إلى الكتاب، والسنة قاضية على الكتاب وليس الكتاب قاضيا على السنة. ولذا قال عمران بن الحسين رضي الله تعالى عنه لرجل: أرأيت لو وكلت أنت وصحابك إلى القرآن أكنت تجد فيه صلاة الظهر 4 وصلاة العصر 4 والمغرب 3 تقرأ في 2؟ فالعلوم الشرعية وفهمها متوقفة على فهمها، فالمستغني عنها وهو مستغني في الحقيقة عن القرآن، وأن العصمة من الضلال والانحراف إنما هو بالتمسك بالكتاب والسنة. ولذا حث الله سبحانه وتعالى المؤمنين على طاعة نبيه محمد صلى الله عليه وسلم، قال: فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. وقال: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. قالوا: ومن يابى يا رسول الله؟ قال: من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى. وأن السنة هي الميزان الذي توزن به الأقوال والأعمال والمعتقدات، وهي الحق الذي يجب اتباعها، وبها يحصل الفرقان بين الحق والباطل، فلا بد للمسلم أن يفهمها. أيها المستمعون الكرام، اعلموا جيدا أن السنة تفهم بفهم السلف الصالح، لأن النبي صلى الله عليه وسلم كان يعيش بين صحابه دون أن يكون بينه وبينه حجاب، فقد كان يخالطهم في المسجد والسوق والبيت والسفر والحضر، وكان محور حياتهم الدينية والدنيوية. وكان السلف يقطعون المسافات الواسعة لسؤال برسول الله صلى الله عليه وسلم عن حكم شرعي، وأنهم أحق الناس بمعرفة مراد الله سبحانه وتعالى ومراد رسوله، فقد عاصروا وتربوا على يد الرسول صلى الله عليه وسلم، وشهد لهم رسول الله صلى الله عليه وسلم بالخيرية والأفضلية. ولذا قال الله تبارك وتعالى: فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا. وقال: ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. وقال ابن مسعود رضي الله تعالى عنه وأحسن ما قال: أن من كان منكم متعسيا فليتعسي بأصحاب الرسول صلى الله عليه وسلم، فإنهم كانوا أبر هذه الأمة قلوبا وأعمقها علما وأقومها هديا وأحسنها حالا، قوم اختارهم الله تعالى لصحبة نبيه وإقامة دينه. فالظاهر من هذه النصوص وجوب فهم السلف الصالح لفهم السنة النبوية صلى الله عليه وسلم، ولكن للأسف أن بعض الطوائف من المسلمين تقول أن اللغة العربية كافية لفهم النصوص الشرعية، وصاروا يحملون كلام الله وكلام رسوله على ما يدعون من العقل واللغة. فمثلا جعلت المرضية اسم الإيمان في مجرد التصديق،
إذ لفظ الإيمان حيث أطلق في الكتاب والسنة دخلت فيه الأعمال والإقرار. كما قال ابن تيمية رحمه الله رادا عليهم: لو أنتم تقولون أنه هو التصديق فقط في اللغة، ولكن التصديق يكون بالقلب واللسان وسائر الجوارح، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: والفرج يصدق ذلك ويكذبه. وكذا قال بعض منهم أن القرآن مخلوق، واستدلوا بلفظ الشيء في قوله تعالى: إنه خالق كل شيء، فالقرآن داخل فيه. ولكن السؤال: فمن فهم هذا من السلف ومن قال بخلق القرآن؟ وقد انكروا صلاة الاستسقاء قائلا بأن الاستسقاء هو طلب سقي الماء فقط. ولكن السؤال: فمن فهم هذا من السلف؟ وقد قالوا في شفاعة النبي صلى الله عليه وسلم لأهل الكبائر أن المراد من أهل الكبائر هم المصلون، لأن الله تعالى يقول: وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. ولكن السؤال: فمن فهم هذا من السلف؟ وهذا فالظاهر. وكذلك يفسرون غير ذلك من النصوص الشرعية برأيهم ومعقولهم وما تعولوه من اللغة، وهذه هي طريقة أهل البدع. ولذا كان الإمام أحمد يقول: أخطر ما يخطئ الناس من جهة التعبير والقياس فالظاهر. ولذا فإذا تأمل اللبيب الفاضل تبين له أن فهم السلف الصالح في غاية الاستقامة والسداد والصحة والاضطراد، وأنه مقتضى المعقول الصريح والمنقول الصحيح. ولذا لوعد الله سبحانه وتعالى على من اتبع غير سبيلهم، ووعد متبعهم بالجنة والرضوان. وأخيرا ندعو الله تعالى أن يوفقنا وسائر المسلمين إلى فهم دينه في ضوء فهم السلف الصالح. آمين. अब मैं तराने अंजुमन पेश करने के लिए ब्रदरम राशिद जमाल और उनके अहिब्बा से गुजारिश कर रहा हूं कि आप माइक पर तशरीफ लाएं और तराने अंजुमन पेश करें।